Hi، كيفكن؟ شوفوا أنا عم بمسي عليكم من زرعيات الحلوين. أنا أكتر وقت فيهم حبيت لكم hi وأتمنى لكم أمسية سعيدة. كمان نهار كتير حلو اليوم، الشمس كتير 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 حلوة، يعني عن جد طقس اليوم أكثر من رائع بالرغم من إنه في برود. حبيت لكم hi وأتمنى دايما تبقوا بخير، ودايما مثل ما بقلكم عيشوا العمر بلحظته. الحياة حلوة، دايما سكروا بواب العتيقة وافتحوا بواب جديدة. أمسية سعيدة إلكم، تبقوا دايما بخير. كمان نهار حلو إلو إلكم، طقس كتير اليوم حلو كتير. ما بدي أقلكم قد إيه، كتير كتير.